Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. ومرحبا بكم في هذا الفيديو ان شاء الله. دونك غنحاولوا نخدموا l'exercice 2 ديال السيري ديال le suivi temporel d'une transformation chimique. D'accord. Donc voilà. Donc هذا هو التمرين ديالنا. D'accord. Donc قراو l'énoncé بعدا قالك on étudie l'évolution d'une en fonction du temps d'un mélange obtenu à partir de 100 ml d'une solution d'acide éthanoïque, donc à 6 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre, et 100 ml d'une solution acidifiée de dichromate de potassium, donc la concentration égale 1,66 10 à la puissance moins 2 mol par litre. On obtient la courbe suivante. D'accord. Donc le courbe donc le courbe représente quoi? Donc il y a la concentration ou la tarkis ديال CR3+ بدلالة الزمن. d'accord. دونك كما قلنا في الدرس، دونك شنو هو الهدف ديال هذا لو سيفي طومبوري؟ هو انني نعرف لا كومبوزيسيون. دونك ملي تنقول لا كومبوزيسيون يعني التركيب ديال داك لو ميلونج عندي. دونك ملي تنقول التركيب يعني سواء غنحدد لا كونسونطراسيون ديال سوا ديال لي رياتيف سوا ديال لي برودوي ou la quantité de matière, soit la quantité de matière, soit les concentrations. d'accord. donc هنا كما كتلاحظوا دونك هنا شنو عطاوني في هذا الكورف ديالي؟ دونك هما ديجا داروا سويفي طومبوري ديال هاد لا رياكسيون وعطاوني التركيز ديال سي ار 3 بلس بدلاله الزمن، يعني في كل لحظه معينه شحال غيساوي ديال التركيز ديال سي ار 3 بلس. دونك نلقاو لي هاد الكورب بحال هكا. d'accord. دونك مزيان. اول حاجه دونك كما تنقول لكم اول حاجه في الشيمي، دونك شنو عندي في لينونسي؟ شنو عندي في لينونسي ونحطهم على هذا الفورمات. داكوغ. دونك هذا هو الميلونج ديالي. دونك هذا الميلونج رياكسيونيل. دونك شكون اللي كيتفاعل في هذا الميلونج؟ مزيان. دونك شنو عندي؟ قالك ان سوليسيون داسيد ايثانويك. دونك لاسيد ايثانويك هو H2 C2 O4. دونك شنو عطاني على هذا لاسيد ايثانويك؟ دونك عطاني لا كونسونطراسيون ديالو اللي كتساوي 6 في 10 أس ناقص جوج. دونك سي 1 نسميها سي واحد. دونك سي 1 ايكال 6 فوا 10 على بيسونس موان 2 مول باغ لتر. متفقين؟ لو فوليوم ديالو دونك عطاني لو فوليوم هو 100 مليلتر. دونك كنسميها في 1 ايكال 100 مليلتر. داكوغ. دونك هذا هو المتفاعل الاول اللي عندي هو لاسيد ايثانويك. قالك 100 مليلتر دين سوليسيون اسيديفيي دو ديكرومات دو بوتاسيوم. دونك ديكرومات دو بوتاسيوم هما CR2 O7 2 موان. متفقين؟ دونك شنو عطاني على هاد CR2 O7 2 موان؟ دونك عطاني لا ميم شوز، عطاني لا كونسونطراسيون ديالو اللي هي 1.66 في 10 أس ناقص جوج. دونك كنسميها C2 égale 1,66 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre. Donc زيد دونك عطاني aussi عطاني الفوليوم ديالو اللي حتى هو كيساوي 100 مليلتر. دونك الا درت هاد العمليه هادي ما عمرني غنغلط. دونك ديما نحط لي دوني ديالي وعاد من بعد نقرا التمرين. قبل ما نقرا التمرين نشوف لي دوني اللي معطيلي. Donc زيد. Donc les réactions d'oxyde de réduction qui se produit met en jeu les couples. Donc هذه s'agit d'une réaction d'oxyde de réduction. d'accord. يعني عندي un transfert des électrons. مزيان. donc les couples ديالي اللي عندي هنا donc هما CR2 و7 2 donc les couples اللي عندي هما CR2 و7 2 وعندي CR 3 بلس. دونك هذه الكوبل اللي دخل فيها هذاك ديكرومات دو بوتاسيوم. الكوبل الثاني هي CO2 H2 C2 O4. مزيان. دونك اون فوا غنشوف هاد لي كوبل هنا دونك ضروري غتجي لبالي بلي غيقول لك كتب لا رياكسيون. اكتب ليكواسيون دو لا رياكسيون. داكوغ. Donc, أول question قالك cite deux facteurs pour modifier la vitesse d'une réaction chimique. Donc deux facteurs، donc العوامل اللي كيقدروا يأثروا على
لا رياكسيون شيميك ولا سرعه ديال التفاعل. دونك في الدرس حنا شفنا plusieurs facteurs, donc plusieurs facteurs qui peuvent modifier la vitesse de la réaction. donc الا بقيتو عاقلين دونك شنو هما العوامل اللي يقدروا ياثروا على سرعه التفاعل. دونك ملي تنقول العوامل اللي يقدروا ياثروا على سرعه التفاعل يعني باغ اكزومبل ملي كتكون عندي اون ترانسفورماسيون كي لونت بغيت نرجعها رابيد داكوغ دونك نسرع داك التفاعل. دونك هاد لي فاكتور دونك كنا شفنا واحد سي لا température. donc les facteurs cinétiques donc سميناهم العوامل الحركية. donc les facteurs cinétiques donc شنو عندنا لا température donc الحرارة كتزيد ليا في سرعة التفاعل. donc لا température donc زيد donc هما قالك غير جوج حنا ديجا شفنا قيلا ثلاثة جو بونس. donc عندنا لا température وعندنا لو كاتاليزور المحفز ولا الحفاز لو كاتاليزور. وعندي aussi l'augmentation de la concentration donc l'augmentation de la concentration initiale de l'un des réactifs. donc عندي لا température donc الحرارة كتزيد لي في لا رياكسيون كتزيد لي في سرعة التفاعل. ولو كاتاليزور ولا الحفاز دونك حتى هو وسوا غان اوغمونتي يعني غنزيد في التركيز ديال واحد من ديك المتفاعلات البدئية داكوغ. دونك هادشي اللي كنا شفنا في لي فاكتور سينيتيك. دونك هادشي دي كيسيون ديال الكور. دونك ندوزو لكيسيون نيميرو 2. دونك شنو قالوا لنا في كيسيون 2 donc كيما لاحظتوا donc قالك écrire les deux demi-équations électroniques ainsi que l'équation bilan de la réaction qui se produisent entre les deux crémates de potassium et l'acide éthanoïque. مزيان دونك هنا شنو اللي كيتفاعل دونك كيتفاعل هاد لو رياكتيف هذا داكوغ. دونك انا حطيتو كيتفاعل مع هذا مزيان. دونك دابا غنرجع لي كوبل ديالي. دونك سي ار 2 او 7 دو موان دونك فين عندي هنا داكوغ. دونك هذا شنو هو واش هو اوكسيدون ولا ولا ريديكتور. دونك شنو كنعرف انا كنعرف بلي الكوبل كتكتب على هذا الشكل اوكس غيد. دونك اللي الفوق ديما هو لوكسيدون اللي لتحت هو الريديكتور. دونك هذا سي ان اوكسيدون داكوغ. دونك ملي تنقول اوكسيدون دونك شنو هي العمليه اللي تتوقع عليه كتوقع عليه العمليه ديال لا ريدكسيون داكوغ. دونك نكتب ليكواسيون دو لا رياكسيون. دونك هذا سي ان اوكسيدون دونك ديما كنحطوه هو الاول كنحطوه هنا سي ار 2 او 7 2 موان داكوغ. وكنجي وكندير واحد الفليش هنا دونك كنبعد شويه كندير فلاش وكنكتب الريديكتور ديالي مزيان. دونك هنا شنو غندير دونك نحاول نوازن المعادله ديالي. دونك باش نوازن المعادله دونك ديما اول حاجه كنا كنشوفوا لي زيليمون من غير الاكسجين والهيدروجين داكوغ. دونك عندي سي ار 2 هنا شحال عندي من الكروم دونك عندي دو زاتوم ديال الكروم وهنا عندي غير وحده. دونك باش تولي عندي جوج دونك خصني نضرب هنا في جوج. دونك هاي ولات عندي 2 سي ار 3 او بلس. وهنا عندي شحال عندي من اتوم ديال الاكسجين عندي 7 داكوغ. دونك قلنا ديما الاكسجين باش كنعوضوه دونك كنعوضوه ب H2O. دونك الاكسجين كنعوضوه بالماء. دونك بما انه عندي 7 ديال الاكسجين هنا دونك في الجهه الاخرى شنو غيكون عندي 7 ديال H2O مزيان. دونك 7 H2O داكوغ. دونك هنا دابا زدت ولا عندي الهيدروجين. دونك شحال عندي ديال الهيدروجين هنا دونك عندي 7. دونك هاد 7 راه داخله عليهم كاملين. دونك 7 فوا جوج هي 14. دونك الهيدروجين قلنا باش كنعوضوه دونك الهيدروجين كنعوضوه ب H بلس. دونك بمعنى هنا خصني نزيد 14 H بلس مزيان. دونك دابا ساليت مع لي زاتوم دونك ندوز نيكيليبري لي شارج. ندوزو ليكيليبراج ديال لي شارج. دونك هنا بور لي شارج دونك شحال عندي هنا دونك عندي هنا سي موان 2 هنا عندي بلس 14 دونك اللي هي شحال دونك هي بلس 12. دونك الجهه الاخرى عندي 2
fois 3 donc il y a plus 6 هنا H2O ما عنده حتى شي شارج دونك هنا عندي بلس 12 هنا بلس 6 دونك شحال خصني نزيد هنا ديال لي شارج نيجاتيف باش نوصل ل 6 دونك 12 خصني نزيد ناقص 6 دونك اللي هي بلس 6 au moins d'accord donc ندوزو الدومي ايكواسيون الثانيه دونك كونسيرنون ديال لاسيد دي ايثانويك دونك كيما كنلاحظوا هنا بور لاسيد دي ايثانويك دونك سي تا ريدكتور دونك ملي تنقول ريدكتور شنو توقع ليه لو اكسيداسيون داكوغ دونك اول حاجه كنحطو هو الاول داكوغ وكنبدا به دونك H2 C2 O4 دونك شنو غيعطيني CO2 داكوغ دونك نديرو لا ميم شوز غيعطيني CO2 داكوغ دونك كيما كنلاحظ هنا شحال عندي ديال الكربون دونك هنا عندي دو زاتوم دونك انا غنضرب في 2 داكوغ شحال عندي ديال الاكسجين لا شحال عندي ديال الاكسجين دونك عندي 4 دونك هنا عندي جوج هي 4 مزيان دونك بوغ الاكسجين با بروبليم مكاينش مشكل دونك ندوزو دابا الهيدروجين دونك الهيدروجين عندي جوج ديال لاطوم ديال الهيدروجين دونك الهيدروجين واش كنعوضو ب H+ دونك غنزيد 2H+ مزيان دونك هنا ما كاينش مشكل في لي زاتوم ندوزو ليكيليبراج ديال لي شارج دونك هنا شنو هي لا شارج اللي عندي هنا دونك هنا لا شارج سي 0 مي هنا عندي 2 داكوغ دونك 2 باش نولي 0 دونك خصني نزيد 2 زيليكترون داكوغ دونك خصني نزيد هنا بلس 2 زيليكترون كلير مزيان دونك ها حنا كتبنا لي دومي ايكواسيون الكترونيك قال لك كتب ليكواسيون بيلون دونك باش نكتب ليكواسيون بيلون دو لا رياكسيون دونك شنو خصني ندير خصني بعدا نشوف واش عندي لو ميم نومبر ديال الكترون دونك هنا عندي 6 وهنا عندي غير جوج داكوغ دونك باش يوليو عندي لو ميم نومبر ديال الكترون دونك هنا خصني نضرب فاش خصني نضرب في 3 دونك باش يوليو لي 6 الكترون داكوغ دونك من بعد كنجمع لي دومي ايكواسيون داكوغ دونك شنو غتولي عندي هنايا دونك غتولي عندي هي CR2 دونك CR2 plus 7 2 moins plus 14 H plus 3 H2 C2 O4 d'accord donc les électrons ما غيبقاوش دونك شنو يولي عندي هنايا دونك هي 2 CR 3 plus 7 H2O هنا نضربو في donc 2 fois 3 c'est 6 donc 6 CO2 plus 6 H d'accord مزيان دونك هنا كيما كتلاحظوا دونك هنا عندي 6 ديال H+ وهنا عندي 14 ديال H+ d'accord دونك كاين واحد القضيه دونك نقدر نعتبرها بحال المعادله بحال اكس كيكون عندي هنا دونك نجيبو الجهه الاخرى غيولي بالموان داكوغ دونك بمعنى شحال غيولي عندي هنايا دونك هي دونك 6 غتمشي من هنا وغتولي هنا عندي 14 ناقص 8 14 ناقص 6 دونك اللي هي 8 دونك 8 H+ تري بيان دونك هاد المعادله نقدر نكتبها على هاد الصيغه هادي دونك CR2 او 7 2 plus 3 H2 C2 O4 plus 8 H+, donc غيعطيني 2 CR 3O+, plus CO2 plus 7 H2O. Donc هذه c'est l'équation totale de la réaction. Voilà, d'accord. Donc maintenant on passe à question numéro quoi. Donc là, question 4. Donc question numéro 3, pardon. Donc, établir la quantité de chacune des réactifs et en déduire le réactif limitant et dresser le tableau d'avancement. D'accord. Donc question numéro 3. Donc, soit là, donc on a les quantités de matière initiale.
دونك بوغ باش نحدد هاد لي كونتيتي دو ماتيير انيسيال. دونك اول حاجه خصني نكون عارف شنو عندي في لي دوني. دونك عطاوني في لي دوني شنو عطاوني لا كونسونطراسيون او الفوليوم. دونك مثلا ان 0 ديال سي ار 2 او 7 دو موان. دونك شنو عطاوني في المعطيات؟ عطاوني الكونسونطراسيون، عطاوني الفوليوم. دونك كيفاش غنحدد لا كونتيتي دو ماتيير ابارتير ديال لي كونسونطراسيون اي لو فوليوم؟ دونك هنا عطاوني سي 2 عطاوني في سي 2. دونك انا خصني نكتب في 2 باردون. دونك هنا سي 2 سي في 2. دونك هنا في 2 ايكال 100 مليلتر. دونك la quantité de matière, donc il y a la concentration, donc on se met à dire N2, donc il y a C2 fois V2, donc C2 شحال عطاوني؟ donc il y a 1.66 في 10 أس ناقص جوج. داكوغ، donc 1.66 في 10 أس ناقص جوج، والفوليوم هو اللي 100 مليلتر. donc 100 مليلتر بمعنى سي 100 fois 10 à la puissance moins 3. donc باش نحولها لللتر. d'accord. donc de la même chose غندير بالنسبه CR3 plus. donc اللي غنسميها N1. donc N1 c'est la concentration ديال CR3 plus. donc اللي هي كتساوي donc C1 مضروبه في V1. donc C1 شحال هي؟ donc C1 هي donc C1 شحال قلنا؟ لا سي 1 6 في 10 أس ناقص جوج. دونك هنا ماشي سي ار 3 بلس مي اش 2. دونك اش 2 سي 2 او 4. دونك سي 1 هي شحال؟ دونك هي قلنا 6 في 10 أس ناقص جوج مضروبة في ميم فوليوم. دونك اللي هو 100 في 10 أس ناقص 3. دونك on fait l'application numérique. donc voilà. donc نلقى N2 égale 1,66 10 à la puissance moins 3 و N1 اللي هي 6 في 10 أس ناقص 3 مول. داكوغ. donc دابا ندوزو للطابلو دافونسمون ديالنا. donc طراسيو الطابلو دافونسمون ديالنا. دونك كيما كتلاحظوا هنا واحد الحاجه اللي كنأكد عليها. دونك حطيت هاد لي زيون اش بلس سون اون اكسي. دونك علاش قلنا اون اكسي؟ باسكو هاد لي زيون اش بلس حنا راه ديجا قلنا الا عقلتو في لي دوني قال لك هاد لو ميلون سي اسيديفي. دونك اسيديفي يعني ديجا حنا كنعطيوه لي زيون اش بلس، يعني هاد لي زيون اش بلس كاينين بيوفرا. مي هنا اش دوزون ما حطيتوش اون اكسي. علاش اش دوزون ما حطيتش اون اكسي؟ باسكو il s'agit d'un produit. دونك هاد اش بلس ماشي كان عندي في لو ميلونج رياكسيونيل. دونك نو، دونك جاني من لا رياكسيون. دونك حيت يكون عندي في لي برودوي باردون. دونك هذا ما تنديروش اون اكسي لحقاش سي ان برودوي دو لا رياكسيون، يعني جاني من لا رياكسيون ماشي انا اللي كنتحكم في لا كونتيتي ديالو. داكوغ. دونك on passe en faisant apparaître. Donc voilà. Donc définir mathématiquement la vitesse de cette réaction et exprimer cette vitesse de réaction en fonction de concentration de CR+, détailler le calcul de cette démonstration. Donc la question, donc la vitesse de réaction ou l'expression mathématique de la vitesse de réaction en fonction de la concentration de CR3+. Donc question 4. باش نجاوبوا على هذا. donc question 4 la vitesse de réaction. donc la vitesse de réaction donc شحال كتساوي؟ donc V كما كنعرفوا V c'est 1 sur Vs. donc Vs sur le volume ديال السوليسيون fois la dérivée de l'avancement par rapport au dt. d'accord. دونك هما قالوا لي نكتب هاد لا فيتاس بدلاله لا كونسونطراسيون دو سي ار 3 بلس. داكوغ. مي انا عندي لافونسمون، هنا عندي اكس. دونك باش نجاوب على الكيسيون دونك خصني نحدد شنو هي لا ريلاسيون كي لي لا ريلاسيون انتر لافونسمون اي لا كونسونطراسيون دو سي ار 3 بلس. داكوغ. دونك من هنا غنرجع للطابلو دافونسمون. دونك شنو هي لا كونسونطراسيون دو سي ار 3 بلس؟ دونك شحال غتساوي؟
Donc il a là dans le tableau, il y a la quantité de matière divisée par le volume. Donc la quantité de matière, il y a 2x. Donc on écrit 2x sur V. VS pas VS, ماشي V. VS هو le volume total. D'accord. بمعنى شنو؟ بمعنى x شنو غيعطيني؟ donc x شنو هي 2 là, pardon, donc il y a la concentration de Cr3 fois Vs sur 2. D'accord. Donc من بعد شنو غندير الديريفي ديال هادشي. دونك كيما كنعرف في الماط، دونك الا دخلت الديريفي هنا دونك غندخل الديريفي حتى الجهه الاخرى. دونك بمعنى شنو؟ دونك دي دو اكس شنو غيولي عندي؟ دونك دي دو اكس سور دي دو تي. دونك هادي غنشداو الديريفي. دونك ملي تنقول لك الديريفي ديالنا في الفيزيك هو دي سور دي تي. دونك في الماط كتعرفوا كديروا بريم. دونك هنا حتى لا ميم شوز، بحال اللي غندير بريم هنا وغندير حتى لهادي كامله بريم. دونك بريم حنا ديالنا ايكيفالون دي سور دي تي. دونك هذا هو بريم ديالنا في الفيزيك حنا. داكوغ. دونك هنا قلنا غندير دي سور دي تي ديال شنو؟ ديال سي ار 3 فوا Vs, donc divisé par 2. Très bien. D'accord. Donc d'abord on cherche les constantes. شنو هما les constantes اللي عندي؟ يعني دونك كنعرف بالماط في الماط. دونك ملي كيكون عندي البرودوي ديال كونستانت فوا واحد لا فاريابل، دونك ديما avec لا كونستانت كتخرج لي من الديريفي. دونك هنا شنو هما لي كونستانت عندي؟ دونك هذا الفوليوم هذا راه كونستانت. دونك فوليوم تيتغيرش ديما. نشوف فوليوم راه فوليوم سي اون كونستانت. دونك غيخرج لي من الديريفي. دونك كتكون عندي هي في اس وحتى هاد الجوج. دونك حتى هاد الجوج حتى هي غتخرج من الديريفي. تكون جوج هي ثابته. داكوغ. دونك في اس سور 2. دونك شكون اللي غيبقى لي داخل في الديريفي؟ دونك كتبقى لي لا كونسونطراسيون دو سي ار 3 دونك هي دي سور دي تي. دونك هادي غتبقى لداخل. دونك سي ار 3 داكوغ. مزيان. دونك دابا من بعد شنو غندير؟ غنجي غنعوض دي دو اكس سور دي تي، غنعوضها في هاد ليكسبريسيون هادي. دونك شنو غتولي عندي هادي؟ دونك شنو غتولي عندي؟ في سي 1 سور في اس. داكوغ. دونك دي دو اكس سور دو تي غنعوضها بهاد ليكسبريسيون ديالها. دونك اللي هي في اس سور 2 فوا دي ديال سي ار 3 سور دي تي. داكوغ. دونك شكون اللي غيسامبليفيا؟ دونك غتلاحظ هاد في اس غتقدر تمشي مع في اس. داكوغ. فينالمون دونك شنو غنلقى؟ لا فيتاس دو رياكسيون غنلقاها هي 1 سور 2 فوا دي ديال سي ار 3 سور دي تي. داكوغ. دونك هكا غنكون لقيت ليكسبريسيون ديال لا فيتاس دو رياكسيون ديالي. فوالا. مزيان. دونك من بعد كيسيون نيميرو دونك 4 قالك ديتايي لو كالكول. بمعنى واش قالك نحسبوها؟ نو. كيسيون 5 هو اللي غيطلب منا نحسبو. قالك ديتيرميني لا فالور دو لا فيتاس فوليميك ا لا دات. دونك 50 سكوند. دونك فين جاتني 50 سكوند؟ دونك مثلا هنا دونك هنا كل كارو فيه 20. دونك 50 غتجي تقريبا هنا. 50 غتجي في هاد النقطة هادي. دونك هادي هي 50 سكوند. مزيان. دونك انا باش غنحسب هاد تي سور دلتا تي. داكوغ. دونك الا لاحظنا معنا دونك باش نحسب هاد ليكسبريسيون هادي. دونك انا شنو عندي في الكورب ديالي؟ عندي لا كونسونطراسيون دو سي ار 3 بدلالة لو طون. داكوغ. دونك عندي هاد الجراف داير بحال هكا. داكوغ. دونك دابا باش نحسب لا فيتاس دو لا رياكسيون شنو خصني نحسب هاد ليكسبريسيون هادي ديال دي دو سي ار 3 سور دي تي. داكوغ. دونك باش نحسبها في تي ايكال 50 سكوند. دونك هادي تي ايكال 50 سكوند. دونك تي ايكال 50 سكوند. دونك نورمالمون شنو خصني ندير؟ خصني نرسم لا طونجونت ديالي. دونك خصني نرسم لا طونجونت. دونك لا طونجونت راه ديجا عاطيني في لينونسي ديال ليكزيرسيس. دونك il se fait هادي ندير لها هي دلتا ديال سي ار 3 سور دلتا تي. وغناخد 2 بوين من ديك لا كورب. داكوغ. ونحسب عادي.
دونك ناخدو دو بوان. دونك دو بوان ماشي من الكورب مي من لا دغوات. دونك ناخدو دو بوان اللي هما باينين مثلا. دونك مثلا شي نقطة اللي هي باينة مثلا غناخد هادي. دونك هاد النقطة هادي الأولى وغناخد النقطة الثانية. دونك شي نقطة تكون باينة. دونك باغ اكزومبل غناخد هاديك 50 نيت. دونك 50 دونك غتكون هنا. دونك هادي هي 50. دونك ندير الاسقاط ديالي. فوالا. دونك تقريبا غتجيني هنا. وهاد البوان هادي دونك راه باينه. دونك البوان هي هادي. فوالا. دونك الا لاحظنا هاد النقطه هادي مثلا غنسمي هادي ا وهادي غنسميها بي. داكوغ. دونك شنو هما لي كوردوني ديال ا؟ دونك شحال عندي هنا؟ دونك 3 6. دونك شحال عندي هنا؟ 3 6 9. دونك شحال من كاري؟ كل كاري كيمثل ليا 3. دونك 3 مليمتر باغ مول. دونك عندي 1 2 3 4 5 6. دونك 6 في 3 اللي هي 18. هنا دونك شحال عندي لو طون؟ دونك عندي 1 2 3 4 5. دونك 5 في 20 اللي هي 100. داكوغ. وهاد الكورب هذا دونك عندي 50 في لو طون. دونك لا كونسونطراسيون شنو عندي هنا؟ دونك عندي تقريبا 3 دونك هنا تقريبا 3. دونك تقريبا 4.6. دونك 4.6. دونك هذا باغ ابروكسيماسيون بيان سور. دونك هادشي تقريبي. دونك هنا في شنو غتكون عندي؟ دونك هي 18. دونك غتكون هي 18 ناقص 4.6 على 100 ناقص 50. داكوغ. دونك هنا فيت اتونسيون للوحدات. دونك بالنسبة لا كونسونطراسيون سي الميليمول لتر موان 1. و بالنسبة لو طون المينوت. داكوغ. دونك نحولو بعدا ديك الميليمول نحولوها للمول باش تبقى لي. دونك خصني نضرب هنا في 10 أس ناقص 3. كنا غنضرب في 10 أس ناقص 3. دونك هادي شحال تعطيني؟ دونك فيت لو كالكول. دونك غتعطيني 2.6 في 10 أس 10 أس ناقص 4. دونك هي المول الوحدة هي المول. لتر موان 1 المينوت موان 1. داكوغ. مينوت موان 1. دونك دابا باش نحسب في دونك عاد غنضرب في 1 على 2. دونك في شنو غتكون؟ دونك هي 1 على 2 مضروبة في هاد القيمة اللي لقيت اللي هي 2.6 في 10 أس ناقص 4. دونك فينالمون غنلقى كو في إيكال كوا؟ دونك تقريبا هي 1.3 في 10 أس ناقص 4 مول لتر موان 1 المينوت موان 1. دونك فوالا احنا حسبنا
la vitesse de la réaction. Donc pour question 6, déterminer le temps de demi-réaction T1 demi de cette réaction. Donc T1 demi. Donc باش نحدد T1 demi, donc question numéro 5. Donc T1 demi, le temps de demi-réaction. Donc شنو كنعرف انا par définition. Donc شنو قلنا A T égale T1 demi. Donc on a X égale X max sur 2. D'accord. Mais انا في الكور ديالي ما عنديش x بدلالة لو طون، مي عندي لا كونسونطراسيون دو CR3 بلس بدلالة لو طون. داكوغ. كيفاش غنخرجها؟ دونك شنو كنعرف انا x؟ دونك شنو كنعرف que la concentration de CR3 plus égale 2x sur V. Donc on a CR3 plus égale quoi? Donc on a c'est 2x sur Vs. D'accord. Donc on a x c'est-à-dire on a باش x max sur 2. Donc x nous on x max sur 2. Donc je n'aurai tout l'indien. Donc 2 fois pardon. Donc là on goule A T égale T1 demi. Donc CR3 au plus. Donc غنزيد هنا à T1 demi. Donc شحال غتساوي؟ donc غتساوي هي donc هاد x غنعوضها ب x max sur 2. donc غتكون عندي هي 2 fois x max sur 2 sur Vs. donc شنو غتعطيني هادي؟ هي غتعطيني هي x max sur 2. D'accord. Vas-y. Donc هنا donc شنو قلنا que CR3 plus max يعني القيمة فوقاش كتوصل على كونسونطراسيون الماكسيموم ديالها lorsque x tombe à x max. d'accord. donc إلا شدينا هاد لا غولاسيون هادي وقسمناها على هاد لا غولاسيون هادي donc شنو غتعطيني؟ donc CR3 plus AT1 demi sur CR3 plus max. donc il y a x max sur 2 sur 2x max sur 2. donc x max sur 2 غتمشي ليا donc غتبقى ليا هاد لا غولاسيون هادي. d'accord. donc CR3 plus AT1 demi égale CR3 plus max sur 2. d'accord. donc بمعنى كيفاش نحدد T1 demi؟ donc غنمشي نشوف فين هي CR3 plus la concentration maximale ديال C3 plus. donc من الكور دونك شنو هي القيمة القصوية ديالهم؟ دونك بارتيغ ديال الكورب. دونك إلا لاحظنا دونك تقريبا غتكون في هاد القيمة هادي. دونك في هاد القيمة هادي دونك هادي هي الماكسيموم. دونك هنا نطول هذا حتى هنا وغنشوف اسقاط. مزيان. دونك شنو هي هاد القيمة هادي؟ دونك 3 1 2 3 4 5. دونك هي 15 زائد جوج تدريجات كل تدريجة فيها 0.6. دونك هي 15 بلس دونك تقريبا هي 16.2. مزيان. دونك 16.2 غنقسمها على جوج باش تعطينا النص ديالها. دونك هادي مقسومة على جوج اللي هي 8.1. دونك 8.1 فين غتجي؟ دونك تقريبا غتجيني هنا. دونك هذه هي 8.1. دونك من بعد غندير الاسقاط على لاكس ديال لو طون. دونك هنا درنا الاسقاط دونك شحال غنلقاو بلي 20. دونك T1 demi كيساوي كوا؟ دونك كيساوي 20. دونك فينالمون donc T1 demi égale 20 minutes. Très bien.
Donc, question numéro 7. Déterminer graphiquement la quantité d'ions Cr3 présent lorsque la réaction est considérée comme étant terminée. D'accord? En déduire le volume de gaz carbonique dégagé par cette réaction. D'accord? Donc, بمعنى شنو قال لك هنا نحددوا la concentration ديال CR3+ la fin de la réaction. Donc, هي اللي ديجا حسبنا دابا نورمال كيصوره ديجا حسبنا هي la concentration des CR3+ اللي هي 16,2. Donc, la concentration donc question numéro 8. Donc CR2 CR3 au plus final égale donc 16,2 fois 10 à la puissance moins 3. Donc لحقاش عندي بالميليمول مول par litre. D'accord? مزيان. Donc حنا هكا كنكونو جاوبنا دونك هادشي d'après le graphe. D'accord? Voilà, donc كنكونو سالينا l'exercice ديالنا. Et donc نتمنى هادشي يكون مفهوم. Donc si vous avez des questions bien sûr, donc متبخلوش علينا حطوهم في des commentaires. D'accord? Et merci.